Bon، السلام عليكم، معكم عبد الهادي بحلقة واحدة أخرى، problème واحد آخر من les problèmes تاع Project e-Learn. Bon، اليوم رانا في ال problème numéro 16. يقول لك باللي 2 أس 15 يعطيك هذا الرقم. يقول لك المجموع نتاع هاد الأرقام يعني هو 2 26. يقول لك زعما 2 à la puissance 1000، هذه normalement 1000 على حسب ما نشوف، غادي تعطيك رقم. يقول لك جمع لي كاع الارقام اللي في هذاك الرقم يعني. Bon، باش نخدمو هنايا غادي تعرفوا باللي 2 à la puissance 1000 عدد كبير بزاف، زعما بزاف بزاف. حنا probablement ما غاديش نجمو زعما نريبريزونتوه، que ça soit بال long long int، que ça soit ما على باليش كاع ان شاء الله ما غاديش نجمو ريبريزونتو. دوك نتعيش روحنا على بها. كاين هادي GNU Big Number Library، هادي تساعدنا باش bon، هادي اني دايرها هنا باش تشوفوها، ساعدنا باش نديرو la représentation تاع الارقام اللي كيما هكا. وهي généralement c'est une bibliothèque C، صح تاني عندها une petite interface لل C++. Donc تشوفوا ال include تاعها هما GMP. هذه هي normalement كان تخدم بها normal c'est GMP، بصح بينا نخدمو سي بلس بلس، دونك جي ام بي اكس اكس بوان اش. بون، هنا غادي نديرو mpz class، vu que على بالكم C++ c'est objet orienté. شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو standard string، غادي نديرو زعما result en string. شنو غادي نديرو تاني؟ نديرو ال sum تاعنا ما غاديش تكون حاجه كبيره باينه، equal 0 int، ماشي حاجه كبيره. Bon، ما غادي تجي صعيبه كاع. Result dot، هنا من غادي نديرو هادي، غادي نديرو la conversion تاعها لل C type، vu que هي classe وما عندكاش conversion لي شغل standard. هي هذيك ال result غادي ديرها C type باش نجم تحط فيها ال numéro نتاعك. Bon، عندك غير 2 à la puissance 1000، donc ماشي حاجه. ومن بعد result string يعني هو result dot او dot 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 get string. من بعد غادي نفوتو على string نتاعنا من البداية حتى la fin. كيما قلنا C++ هاكا. ايا دروك ال sum غادي نزيدو لها result string à la puissance à la في la position i moins 0. هكا غادي شغل هو numéro normalement. هادي راني دايرها déjà في حلقة واحدة أخرى. تشكيها كاين حاجة راني موسوس منها، vu que انا عندي. Bon، هادي ماشي حاجة كبيرة، راكم تشوفوني غادي ال résultat برك ندير لها l'impression. ال flag تاعهم راهم لا هنا c'est GMP xx problème 1366. Bon، 1366 راح نشوفو ال résultat نتاعنا c'est 1366. Bon، merci على المتابعة نتاعكم. J'espère que تكونوا فهمتوا. Bon، le code c'est pas vraiment compliqué. لا عندنا mpz class result string، دير somme، ومن بعد هذاك هنايا دير deux à la puissance 1000 وتحطها في ال mpz class، soi-disant mpz class، ومن بعد من ال mpz class تردها string وتحطها في string نتاعنا. بعد تفوت على string دير le calcul تاعك normal تاع la somme ودير l'impression تاع string. Donc ماشي حاجه كبيره، j'espère تكونوا فهمتوا. Bon، je vous souhaite une bonne chance، تبقاو على خير والله يلاقينا في ساعة خير ان شاء الله.